دابا حطا فيا la clim. سلام تتي، حيدي كاميرتك. واختي. حيدت الكاميرا ديالي. و faux compte، faux compte. هذا faux compte، ويلي مالها هادي؟ انا خريت بالضحك. انا ولكن قفزت. شوفي بلاتي، شوفي بايا، كنموت عليك. اريبوسه. بحالك قلت نسد هاد الباب حيت انا غادي ما غيعجبكش الحال، ولكن انا مع صاحبي في الدار. شكون هاد صاحبك؟ باش مع صاحبك صاحبي في منين الدار. اصله؟ صاحبي مو مغربي وبا سعودي. بغيت غير نعاود لك على هاد ال mix في الرجاله. ناري، كان عندي واحد الصديق ما بيني وبينه والو. شوفي كنت عاد حيت سمعي سمعي. غفلتيني. سمعي، كان عندي ولكن شوفي راه انايا ما كرهتكش، ديري غير واحد الزويعه فوق ال live ديالك، عندي بزاف د القصص، قصص هرباني. ولكن لا، الا عندك مشكل مرحبا، حيت دابا انا خصني نعس، بقات لي ربع ساعة وخصني نعس. دابا نسيت، انت عندك 10 قربات. عندي مشكل مع مو. ولكن سمعي لي، بغيت غير نقول لك يمكن عرفتو هذا. لا لا، باقي صغير. باقي في 30 عام. لا لا، باقي. لا صافي، حيت هذا اللي كنعرف انا، وقلت لك كان صديق ديالي، مو مغربية وبا سعودي، مو كانت مشات للسعودية في وقت كانوا الامراء امراء وداك الشيء. لا لا، هذه مشات في السعودية. ناري واحد الماضي. وهذه شنو؟ ناري أجي واحد نقول ولد لك. الحرام، ناري. شوفي انا ناري. ما تخافيش عليا، انا patronne، عندي 25 عام، دوزت حقي في التكرفاس، جاي من واحد العائلة مكرفاسه حتى هي، وليت dégourdie في 17 عام، خرجت نخدم وشدت les diplômes ديالي، عندي جوج des diplômes en même temps. فهمتي؟ خدمت وقريت، دوزت واحد شوية ديال التحربين، عرفت شوية الناس، دوزت شوية ديال expériences في حياتي. Déviergée حتى ل 21 عام، alors que كنت من 14 عام انا مصاحبه مع واحد خونا pendant 7 ans، فهمتي؟ زعما دوزت داكشي ديال التقحبين avec modération. انت ما كرهتش كون ما درتو، انت ما كرهتش vous protéger كاملين من هادشي، وحق الله العظيم يا ربي. والله ما البنات. كرهت انا، ولكن انا كانت عندي واحد، دابا هادشي ملي كبرت وفهمت وكيبقى فيا الحال حتى انا على راسي parfois. انا كيبقى mais فيا الحال كنقول عليكم حيت هادشي صعيب. حتى انا والله كنسمع قصص ديال البنات تنقول يا ربي شي عرفتي حد. عرفتي اش كنتمنى للبنيات كاملين؟ كنتمنى لهم بحال داك الاب اللي بوستيت la vidéo ديالو هاد الصباح ملي شاف بنته. حتى انا والله، داك الغزيوه اللي بغى يذبح البنت ولا حاجه. عرفتي واحد اجمل فيديو ديال الحب شفتها هذه مده. حتى انا والله الا بكيت. حيت surtout حتى la vidéo ديال ماماها. وماماها باينة عارفه مع من والده. oui. امها والده البنات مع سيد الرجال، الام عندها واحد الابتسامة بديك الفرحة كي شافك. يا ربي، بغيت شي نهار دوك العائلة غنسلم عليهم. شوفي دخلت عندي البنيته صيفطات لي، لقيت البنيته متابعه ديالي، ومالفه كنهضر انا وياها في les messages، mais ما يسحبش لي la vidéo ديالها، حيت la vidéo ديالها انا غير طلع ليا وبورشني وحطيته. mais انا اللي كنتمنى للبنيات كاملين هو un papa بحال داك السيد. عرفتو؟ c'était ما بقاش magnifique. لك بزاف ديال الوقت. لا لا، هضري حبيبه هضري. شوفي انا ما بغيتش نزيرك. انا راه عندي واحد خويا، عندي بعدا غير قصص ديال الشرف يلاه مع خويا، انا خويا ما خلاني نقول عليا، فهمتي؟ دابا ما كنقدرش نتحنى دابا على ظهري غير بقوة العصا اللي كنت من عند خويا، alors que mes parents ما عمرهم ما ضربوني. با نهار ضربني بتصرفيقات 3 شهور وانا ما كنهضرش معاه، جاتني trauma، وخويا كان كيشدني كيدقدقني، ما كيفكني منه حتى شي واحد. واخا، دابا انت هاد صاحبك هذا اش باغا ديري معاه؟ هاد صاحبي دابا راه ماشي غير مصاحبه معاه، حيت هاد صاحبي ما عرفتوش مده طويلة. نهار شافني انا اصلا في الوقت اللي جا شافني هو لقاني انا كنداوى، ماشي كنداوى، ساليت هذيك la phase تقريبا ديال انني ماشي كنداوى من شي حاجه، غير كنداوي راسي، كنكتشف راسي، كنحاول نفهم. خدمت pendant 2 ans ديك الساعات، بديت كنسافر، بديت كنخرج، بديت كنمشي ندير les thérapies ديالي، بديت كنحاول كن découvrir الحياة من ال côté féminin ديالي، حيت انا دوزت واحد une bonne période. سمحوا لي صوتي كيترعد شي شوية بشوية، بشوية. parce que نقول كلشي دقه وحده باش حبيبه ما تزربيش راسك، اسمعي سمعي. نتحمس باش écoute-moi écoute-moi écoute-moi، ما تزربيش راسك. انا الا تعطلت 10 15 minutes de plus، c'est pas la fin du monde، calme-toi، حنا جالسين مجمعين. قولي غير respire، je suis là شوية. alors كيما قلت لك، هاد السيد غادي نقول لك كنعرف دابا plus presque واحد 4 mois. هادشي باقي جديد. هادشي باقي جديد، ولكن انا اخر مرة كنت en couple، ال couple المشرجر المكرفس ال toxique ديالنا كاملين، تفرقت معاه في 2022. Donc فهمتي، خديت الوقت الكافي ديالي وبقينا في داك التمرين ديال سير واجي ويمشي ويعاود يرجع، يمشي ويعاود يرجع، ديك relation toxique، حتى سالا داكشي définitivement بواحد الطريقة اللي خايبة بزاف. هذيك histoire اخرى، حتى شي نهار اخر ممكن نبقى نعاودها لك. دابا ال problème عندي c'est que. هذا من مورا هادشي كامل، هادي سمحي لي على الصداع. قادي غير الميكرو ديالك حبيبه باش كلنا نسمعوك. المهم قلت لك هادي واحد les 4 mois دابا كنت جالسة في un resto bar، كنضرب شوية ديال الطاسه. المهم ce qui est normal، جالسة انا وصاحبتي عارضه عليها. Non, ce n'est pas normal، لا لا، ce n'est pas normal. كتهضري مع المغاربه، كتهضري مع المغاربة اللي يكون سكيري وغادي يقول لك علاش كتسكري. فين كيتباع شراب مايا؟ ما كاينش في المغرب، non. كنقول لك غير على l'hypocrisie العربة ديالنا، فهمتي؟ L'hypocrisie. صح. المهم انا ماشي منافقه مع راسي، انا كنضرب الطاسه مرة مرة. صحتك. فقط. ما قال لك. كنهضر على راسي انا. صافي، غير زعما في المجتمع ديالنا tu ne peux pas normaliser ça، حيت غيجي لك normal حنا كنبقاو مسلمين و80% فيهم ما كيديروا حتى شي حاجة مسلمين. كملي. غير c'est pas bon pour ta santé و pour la peau ديالك، غتشرفي قبل الوقت وغادي يجيوك. لا، ماشي ما كنضربش زعما صحابك alcool. واخا ضربي غير كاس، ضربي ليه حساب، غير كاس، غير كاس راك. داك النهار كنت جالسة غير باغا نفوج وداكشي، خرجت عند صاحبتي جالسة. بوحدك ولا مع d'accord avec une copine؟ شافني جالس في une autre table كيشوف الناس. ما غاديش نقول لك خايبه، ما غاديش نقول لك زوينه، عطاني ربي حقي في الزين، je suis charmante، كنعرف نهضر، كنعرف نضحك، فهمتي؟ Donc عندي واحد le vibe اللي كي attracter الناس من كاع les genres. Donc انا جالسة مخلصة على راسي un plat، donc automatiquement ما جراش ديك l'énergie ديال انني غادا نصياد ولا غادا. ما بيناش فيك بولا، صافي. لا، جالسة ولابسه حتى الحوايج ديالها، لابسه الحوايج عاديين كاجوال اقصى درجه، حيت اصلا البلاصة اللي غادا جالسة فيها كتخدم فيها صاحبتي. المهم الى اخره باش صافي، بلا les détails، كملي. تلاقيتي بهاد خونا هذا؟ اصلا بزاف ديال الناس. المهم جالسه، السيد مصيفط لي سربايه: ما تمشيش في transport، انا اللي غنوصلك. وكيطلب يعاود، ما جاش عندي هو، فهمتي؟ المهم بقى والساطا اللي مصيفط ليا كتعرفني وكنعرفها داكشي، ما بقات كتشكى بلي داكشي. بلاتي، واحد نقطة نظام بالنسبة للناس اللي باقيين كتكتبوا normal وماشي normal. Ce qui est normal بالنسبة لي انا يقدر ماشي يكون normal بالنسبة لك، واللي بالنسبة normal حتى نتيا ماشي بالنسبة normal الاخرى. راه كله normal ديالو كيفاش دايره. انا دويت على le côté santé، un verre d'alcool راه كي une fois كتبدا كتحس بان كاين l'alcool، كيوقع واحد الخلل اللي غير كيخسر لك la peau ديالك، d'accord؟ مرة مرة ماشي مشكل، كانت شي qualité واعرة ديال شي vin هارب كدوزيها، ولكن غير التصاره ديال وا عادي كاس par-ci par-là، الجمعة شربنا، الحد شربنا، lundi، mardi، هادشي ما مزيانش للصحة وصافي. نقول لك واحد المرة نقدر نقول لك من ديك المرة ما عاوناش كاع. انا شوف، ما كنهضرش عليك انت، انا غير باش نوضح هاد le point ديال normal ديالي تقدر تكون ماشي normal ديالك، كل normalisé ديالو، d'accord؟ غير question de santé، faut faire attention avec l'alcool حيت كدير واحد l'inflammation ما زويناش. سالينا، واخا كملي ليا. D'accord، جيني قال لك السرباي، قال لك هو غيوصلك. بقى كيطلب فيا، كيطلب فيا، كيطلب فيا. كيطلب فيا، مالو خويا؟ مالو با؟ ماشي هو اللي كيطلب فيا، كيطلب فيا السرباي اللي مسافر ليا، والسرباي كيعرفني، فهمتي؟ كيطلب فيا وكيقول لي سيدي ظريف، دابا عارفه شوية. 200 درهم شتي 200 درهم اش كدير؟ عطاه 200 درهم السرباي، بغى يبوس لك زكوك، عافاك سيري معاه يوصلك. اه تمام. Donc السرباي قواد، ايوا. تماما، ايوا السرباي القواد كيدني parce que انا كنعرفو. بقيت كنسول على السيد زعما، حيت السرباي كنعرفو ديال بصح، ماشي شي واحد اللي غيجي واخا هكاك، وعارف ان انا كي دايرة واحد الشالوطيه، واحد الجلاخه ديال غنطلع معاه في الطوموبيل، غنهرس ليه ال pare-brise وغنقز ليه من الطوموبيل ونجمع عليه امه لا اله الا ومالك ومالكم طلعوا في الطوموبيلات؟ بغيت نقول لك زعما انا شوفي، je suis quelqu'un de calme، quelqu'un de bien، زعما de mature، ما غاديش نجيو ندير هادشي. تنقول لك في اقصى الحدود ديال انا داخله عليها، نوصل معاه فين ما بغا، فهمتي؟ ولكن علاش كديماريو بهاد الغلط؟ علاش دابا حنا كنديروا حل وناقش باش الدريات يستافدوا؟ ما عندكم يا قبيلة قلت لكم ال concept المقرر، عندكم واحد المقرر في يوتيوب، ندخل ناخذ المقرر باش نعرف نخرج التمارين. كتقولي لي لا، انا ما بغيتش المقرر وغنخرج التمارين. ما كنطلعوا في الطوموبيل، واخا تكوني نتيا كتخلصي الساعه، ما كتطلعيش في الطوموبيل مع شي واحد ما كتعرفيهش، واخا السرباي او السربايه يبوس لك زكك. اويلي ما نعاودك الاغلاط اللي كنت كندير شحال هادي. ملي شتي نقدر نقول لك ملي كانت عندي 16 عام حتى درت 20 وانايا عايشه ب auto-stop، ماشي auto-stop، انا راه ما قلت لك ما ديفيرجيت حتى على 21 22 عام. قالت لكم عندها صاحبتها خدامه تماك، ما قالتش لكم السربايه، عندها صاحبتها خدامه تماك، والسرباي جا قال لها عافاك طلعي سيري مع السيد. شحال فيكم. المهم قلت لك. زعما ديك التصارة ديال الطوموبيل انا كتجيني. وفرضا قالت سربايه وقالت سربايه، مالكم؟ اسمحي لي اختي حيت كنصحح لهم. وفرضا بغات تغير les détails، مالكم كتلصقوا في هادشي؟ شدوا المفيد. دابا شوفوا قولوا اللي بغيتو، دبروا راسكم. انا باغا نسول غير مايا على النصيحة ولا بغيت نتقود في حياتي. من الاخر عبرات عليك، الله يرضي عليك، كملي. اللي بغى يقول شي حاجة يقول، الهضرة ما كتلصقش في الزك. انا جاية باغا ناخذ النصيحة ديالك اختي مايا. تماما. المهم في الاساس هو خونا من نهار تلاقيت به ظريف، كيتعامل معايا مزيان، الكادويات، الهضره، فهمتي اللي بغيتي من نهار. هي شوفي واحد الحاجة ديال الفرق كبير اللي كتقولي انت، هو انه ملي تلاقاني وتقول لي انا باغي نجي لداركم، انا باغي نجي لداركم، نجي لداركم، حنا عندنا المراة الحلال هادي. هزك من البار، طلعك في الطوموبيل من البار، السلام عليكم بغينا نتزوجوا، وكتظني هادشي غيخرج لك في شي طريق مقاده؟ يستحيل. ودابا هادشي اللي بغيت نقول لك، ولكن انا بحال قلتي شوفي دابا بالي بحال غادي فايق، وانا باغا نقول لك plus de détails. غدوي تيفيق وقول لك كنهضر مع اختي. affaire نوعا ما ما كايناش l'affaire. بالنسبة ليا انايا هي ما غاديش، ما عرفتش والله ما عرفت شنو غادي نقول لك، حيت بغيت نعطيك les détails باش تفهمي. غتعاني. شوفي بغيت نتقيد في Patreon باش تلقي تقيدي في Patreon وعاودي لنا تماك على راحتك، ولكن غتعاني. بغيت نعاود لك les détails، ولكن سمعي غتعاني. شي حوايج ما نقدرش نقولهم لك مايا، غنغوت. بغيت نقول لك شي حوايج ما يمكنش، خصني نقولهم لك باش تفهمي la situation. ولكن تلوحي لينا هكا plan ما فاهمين فيه والو، راه ما يمكنش تخلينا ما فاهمينش. ودابا شوفي نقول لك زعما المشكل بالضبط شنو هو، هو انه هو اصلا ما بغاتوش يتزوج، حيت كان عنده كانت عنده شي ex مغربية دوزات عليهم تمجنين، دوزات عليهم الاخر ديال الاواخر. ودابا ملي قال لها راه باغي نتزوج، والامور ما صدقاتش ما صدقاتش، داكشي فيه السحور وداك التخربيق. ودابا بحال قلتي خمزات لهم ال dossier. انا باش ما نكذبش عليك بعيدة كل البعد على هادشي ديال بصح، ديال بعيدة كل البعد على هادشي. امي ما كتامنش بهادشي، با ما تيدخلش لها هادشي لدماغو، عائلتي واحد الناس بسيطين داخلين فوق راسهم. دابا هي كتحاب لها، حيت مؤخرا هو لقى في طوموبيلته شي تخربيق، وبحال يلاه قالها ليها وداكشي ديال l'ex ملي كنت منو كيسحاب لها هي راه انا. وانا ما باغاش ندخل في هاد المعمعة. تقول لي ها كتعرفي لها في التليفون، نقول لها بغيت تعرفي عليا في التليفون، تمشي تهضر مع امي، حيت هادشي كيهضروا عليه الناس الكبار. كيفاش تعرفي على من في التليفون؟ دابا هادشي اللي بغيت نقول لك، جاوبيني، تعرفي على من في التليفون؟ في التليفون حيت ما كايناش في المغرب. فهمتي، هو كاملين ما كايناش في المغرب، هو بوحدو دابا، حيت هو راه هي القصة اللي هو جاي في المغرب بوحدو. وراه شي المهم ما بغيتش نعطي les détails بالضبط، سنين هو ساكن في المغرب، جاي يقحب على خاطرو حيت مخنز الدواسه تماك. حيت ولد المغربية، غنقول لك علاش، حيت ولد المغربية دار جميع انواع الزبايل تماك وما يصيفطوه للمغرب. ناري مايا عافاك، تليفوني غادي décharger. شوفي انا غنصيفط لك message دابا من هاد ال compte ياكي. سيري تقيدي في Patreon، خلصي هذيك ديال، سيري خلصي ديال $50. انت بعدا على هاد الكارثة اللي دايرة خلصي ديال $50 انت. وغا نخلص انا في Patreon دابا، غير قولي لي الا كاين شي link نصيفط باش تصيفطي ليا ندخل في انستغرام ال bio ديالي في مكتوب لي انا زوينة انا ظريفة انا غزاله، غادي تلقاي Patreon، كليكي عليها غتلقاي $50، سيري خلصيه. حيت بالي انت غتشعكيني غتخلصي ديال 50. سيري bisous حبيبه، bye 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 bye، نهاركم مبروك، bonne nuit. صافي مسالات قطعات. و télécharger Google Meet، حيت في Patreon كنعطيكم lien de connexion ديال Google Meet. ويلي هذا غيكون ولد المغربية داصر، تعدى على الفلبينيات les bonnes اللي كبروه، les nounous اللي كبروه، وخور الشيفور الهندي وسلخ ولاد صحاب ماماه ودار جميع المصائب، وما تقول لهم مصيفط الدري للمغرب قبيح، مصاحب مع وحده باترونه كتسحر ليه ومطيق في السحور. وف بلاتي هاد السيدة نكملوا بها، حيت من الصباح كتقول طلعيني طلعيني. تي باش يكون ال chargeur ما دايرش معايا زوين، وشد الخيط شد، ويلا طلعيني طلعيني، ومنين نطلعك ما تهزيش. السلام، هلو، يا ويلي طلعيني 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 وما عندكش ال réseau. Sophie, merci pour les cadeaux d'aujourd'hui. شكرا. وصوفي سميتو. الو الو الو. و tu ne peux pas avoir une bonne connexion حبيبه وتقول لي طلعيني طلعيني وما جاتش. قادو connexion ديالكم، اللي خاصو ال VPN يدير ال VPN. طلعوا. صافي هضرات معايا مهدي، راه غتكون انت معنا في Patreon، راه كندخلك في Patreon نسولها. Merci pour القليبات الزوينين والغزالات ديالي. لا ما كاينش شي histoire دابا شكيت فيها، انا راجل واحد ال influenceur اناري. ايوا غنقول لكم سيروا حتى الغدا ثاني، انا نعس ونفيق وانتم يكون عندكم الليل ونعاود نحل لكم شوية ال live. صافي حنا مونسين بعدا، اللي غادي يدوزوا النهار بهذا ال live هكا بعدا غيضحكوا ضحاكنا قبيل. صافي يلا انا نعس ونفيق، عندي l'école ديال l'école privée، وعندي ميرسي هند ma chérie حبيبه، thank you pour les cadeaux. وعندي la salle، ما خصنيش نعرق حيت قالت لي l'artiste حاولي ما تعرقيش على ما شد ليا الديكور ديالي مزيان. حبيب ديالي الله، ونرجع ناكل ونحل لكم le live Patreon. لا حتى ال mardi ولا mercredi، Patreon mardi ولا mercredi نقدر نجمع Discord معاكم، je vais voir. حيت ملي كتكون شي histoire شابكه كنبغي ندخل الالوان صحابي حيت كيعطيونا البلانات. كنظن ان ملي غنحل le live ديال هاد البنت، ملي غتكون معنا هاد البنت، بما ان ياك مهدي je pense خاصني ندخل الدراري ال Discord الالوان، باش الا كان شي plan ديال شي ولد الحرام معروف salopard في المغرب، الالوان ديما عندهم الدواسه ديال tout le monde. Oui، وحتى اللي هو ما عندوش يعيطوا لشي لوين اخر كيمشي مدينة اخرى يسولوا على ال plan ديالو. غنجمع Discord Patreon. سخيت بيكو ولكن خصني نمشي الناس. واش انت ما عندك شغاله مقابله غير ال live؟ ما عنديش شغالة مقابله غير ال live تماما. تكد عليه تكدش عليه. انا غنحط live دابا في يوتيوب، ضحكوا شوية. يلا سيروا تهلاو في راسكم، bye bye. ما سخيتش بكم ولكن يلا نوض نغسل وجهي نحك سناني ونمشي نيني. Bisous bisous. مايا بغيتك ضروري، زيدي طلعي. سلام. سلام. انتي صابح عندك النهار باقي الشرج مدوز لك شميشه. صافي عليك بخير. الحمد لله، وانتي ça va عليك بخير؟ الحمد لله. نوضي تبولي، راه حماضت فيك البوله، نوضي بولي بعدا ورجعي. لا لا ناض وصلت حوايج. يلا غسلت ترمتي صافي زيدي. بغيتي تحيدي الكاميرا في التليفون، الشاشة ديالك غتبان لك واحد المربع داير بحال الكاميرا، وركي عليها غتحيد. ما تحيداتش. ما نعرفوش نطلع بالكاميرا وصافي. راه ما كتبانيش، غير عندك التلفي وتصدقي باينة وتقودها. المهم صافي. اش طاري الزين، اش واقع لك؟ شحال عندك من عام بعدا؟ عندي 21 عام. ايوا انت دابا عايشه مع داركم ولا عايشه بوحدك؟ لا عايشه مع دارنا دابا. D'accord، هضري بشوية تسمعك امك تجي تضربها لك بالتريشه. لا ماما ميتة مسكينه. الله يرحمها، الله يرحمها الحبيبة. ومع من كتعيشي؟ عايشه مع بابا وجوج خوتي. مزيان. وعوك اش كديري، كتقراي؟ يلا شديت الباك هاد العام. D'accord، مزيان مزيان. ايوا واش ناوية ديري يا حبيبه؟ دابا تقيت في la fac وتحل concours تاع البوليس. الله يسهل عليك ان شاء الله. توكلي على الله. وشنو السؤال ديالك الزوينة ديالي؟ دابا انا بغيت غير نهضر معك في واحد الموضوع بالنسبة ل حسيت بك ما مرتاحاش. بزاف ترتبكتي. وقع لي واحد المشكل، اللي ما عرفتش شنو هو الحل ديالو. واخا في جملة مفيدة، شنو هي المشكل؟ واش حامله انت؟ لا لا بلي لا، حيت تكوني حامله وباغا تدخلي للبوليس ما غت ما ماشي ما غاتش. لا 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 ماشي هادشي، لا. ماشي مشكل. قولي يا حبيبه شنو المشكل اللي عندك؟ دابا انا كنعرف واحد السيد هادي واحد العام. شحال عنده من عام؟ هو كبير عليه شوية. شحال؟ 10 سنين؟ عنده 35 45؟ عنده 47. انا عارفه راسي مزبلة. ايوا واش وقعت شي حاجة معاه ولا باقي؟ آه. امتى وقعت شي؟ المهم بحال تقول من العام اللي فات. دابا انا العام اللي فات خدمت مع ياكي. صافي ما خدمت انت عارفه في الصيف كنبغيو نديبانيو براسنا وداكشي. المهم مشيت خدمت، تعرفت عليه تما وهذا. دابا انت عندك العام اللي فات راه كانت عندك 20 وهو كانت عنده 46. وكان patron ديالك في ديك الخدمة اللي كتخدمي في الصيف؟ لا هو ماشي patron، هو خدام، فهمتي؟ حتى هو غير خدام. ايوا. المهم انا مشيت خدمت معايا وهذا، ما بقينا فهمتي، بقينا هكا ensemble، كنتغداو ensemble هذا، كنخرجوا ensemble. صافي ما بقى كيدور بيا داكشي. صافي. وتشديتي على خاطرك. وطحتي على خاطرك في الفخ. ودابا شنو السؤال ديالك؟ المهم دابا انا بس صافي طحت معاه وداكشي، صافي بقيت معاه ديما ديما ديما. صافي وليتي ديالو فابور. وليتي فابور باسم الحب اللي ماشي حب. فاش تنقول ليه واش هادي توعدني بالزواج وداكشي، كيقول لي لا ما نوعدك بحتى شي حاجة، انا ما نقدرش نوعدك بشي حاجة اللي ما قادش عليها، اللي ما كانتش عليها وهذا. الا كانت شي حاجة انا غادي نجيك نيجا، وراه ما كاين والو. وانت دابا اش بغيتي؟ دابا بغيتينا نقولوا لك اش ديري، شنو هو الحل؟ ودابا ال plan، دابا انا مؤخرا تعرفت على ثاني واحد السيد واحد اخر. شحال عنده من عام؟ تا هو نفس l'âge ديالو. انت ما عرفتي علاش كان منين اصلو؟ قولي بلا كذوب، الا كذبتي الله يعطيك السقوط. اقسم بالله ما نكذب زعما. في application ياك؟ لا لا، كنت كنعرف déjà واحد السيد شحال هادي في ايام كورونا، كنت كنعرف واحد السيد هو سعودي. المهم بقينا كنهضروا هكا عادي، عمرنا ما درنا شي حاجة ما هياش، فهمتي؟ اقسم بالله. ايوا متيقاك، وراه كتقري اللي قرب هادي قرب الاخرى، زعما مقوده مقوده، زعما بتفرق. ايه راه قلتي كتنعسي مع الشارع بصح. ايوا المهم صافي هاديك. المهم تعرفت عليه وداكشي، بقيتي فهمتي بحال بغاني ندير معاه شي حاجة، ولكن انا قلت ليه لا ما يمكنش ليا، ديك الساعة كنت باقا صغيرة، فهمتي؟ راك باقا صغيرة، وراك باقا صغيرة حتى 21 عام. ايه الفرق بين 20 و 21؟ لا قلت لك زعما في ايامات كورونا. في ايامات كورونا راه كانت عندك 16. كنت باقا قصير. المهم صافي هاديك بقينا كنهضروا داكشي، تعرفت عليه هادي فاش عرفني باقي قصير، صافي ما بحال فهمتي بحال مبقاش باغي يدور بيا. بقينا كنهضروا السلام ça va كي دايرة بخير كدا هادي، كيجي لينا مرة مرة كنتلاقاو وهذا. كتخرجي تلاقاي معاه؟ المهم غير عادي، غير كافي ماشي شي حاجة. فهمتي؟ راه faux compte، ياك faux compte هذا؟ لا compte officiel. Elle est folle. دغيا بطة. واش كتاكلوا التبن؟ طالعه كتقر في انستغرام. علاش اختي، علاش اختي واخا عليك الخانزه، واخا ياك نقول لكم ديما طلعوا قال له واحد الدري صاحبي bye bye ال concours د البوليس. باغا دوز ال concours د البوليس، طالعه ب compte ديالها officiel كتهضر به. ويلي حي. الصراحة زاهي ال live في هذا الوقت، عرفتوا علاش؟ en plus البيت مبرد حيت الليل، البيت مبرد ما كيضرب، ما قتلنيش الصهد بلا la clim.